السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هاد النهار ان شاء الله غادي نخدمو سيكلو اكزام. نبداو على بركه الله. كاين لا شيز 1، هذا سيكلو اكزام على شكل ديال لا شيز. كاين سيكلو اكزام اللي كيترسم بشكل اخر اللي كلشي كيعرفو. كاين سيكلو اكزام على هذا الشكل اللي كنقراوه في الاس ام سي اس 3. الوغ شنو هي الاهميه ديال هاد سيكلو اكزام؟ علاش راسمه انا هاد لي دو سيكلو اكزام؟ غنوريكم لا شيز الثانيه باش نعرفوا سو كي اون اريير سو كي اون افون و ليكواتوريال و لاكسيال. هاد سو كي اون اريير سو كي اون افون تيمكننا هادو اون اريير هادو اون افون، هذا لاكسيال هذا ليكواتوريال. هنا في هاد البلاصه كيجينا ليكواتوريال كيجينا اون اريير في هاد البلاصه هادي، وهنايا كيجينا ليكواتوريال اون افون وخلاص لاكسيال وكيجينا على سيكلو اكزال اون افون. مهم جدا اننا نعرفوا سو كي اون اريير و سو كي اون افون لانهم هما اللي كيعطيونا لا كونفيغوراسيون سيكلو اكزام اللي انا نعطيكم اكزرسيس واللي غنخدموه وغنزيدو نفهمو مزيان. الوغ هاد لا شيز هادي خصها تكون عندنا مصوره في العقل ديالنا باش ملي كيتحط التمرين كنعرفو نجاوبو عليه سور لو شون. سيكلو اكزام شيز 2 هو عباره على هو نفس سيكلو اكزام شيز 1 ولكن هو عباره عن روتاسيون ديال 180 درجه. اللي نفس الشيء حتى هو خصنا نعرفوا سو كي اون اريير سو كي اون افون و لاكسيال ليكواتوريال. انا دايره لكم بالوينات باش تعقلوا عليهم وتكتبوهم في شي دفتر باش تعرفوا شيز 1 و شيز 2 راهم ماشي نفس هذا. هانتوما مثلا هنايا كيجيونا بحال متماثلين. هذا اون افون هذا اون افون. بالنسبه لهنا نفس الشيء وحنا غاديين. المهم هاد لي دو شيز خصكم بحال تصوروهم في العقل ديالكم وتكونوا عارفين سو كي اون اريير سو كي اون افون باش تعرفوا تجاوبوا عليهم نهار ليكزامان. الوغ غادي ندوزو لحاجه اخرى. غادي ندوزو لهاد لي شيز. شنو خصنا نعرفوا فيهم؟ هاد لي شيز خصنا نعرفوا فيهم اولا كيكون فيهم جوج ديال الحالات في لانفيرس. كاين جوج لي كاد لانفيرس، كاين لانفيرس كونفورماسيونيل وكاين لانفيرس كونفيغوراسيونيل. بالنسبه للانفيرس كونفورماسيونيل كيتقلب لنا لو سيكل، كيكون على هذا الشكل بحال اللي وريتكم عاد دابا. هذا راه لو سيكل مقلوب، هاد لا شيز الاولى والشيز الثانيه راه لو سيكل مقلوب. الوغ لو سيكل كيتبدل ملي كتكون عندنا انفيرس كونفيغوراسيونيل. لو سيكل كيتقلب لنا كيولي روتاسيون ديال 180 درجه. كان شيز 1 كيولي شيز 2، كان شيز 2 كيولي شيز 1. و سو كي اكسيال كيولي ايكواتوريال، و سو كي ايكواتوريال كيولي اكسيال. مثلا كيكون عندنا هنايا مثلا هنا كيكون عندنا مثلا الكلور. ملي غنديرو شيز 2 كيكون عندنا هنايا اكسيال. ملي كنديرو هنايا شيز 2 مثلا كيولي عندنا ايكواتوريال. انا غنزيد نفهمكم في التمرين غير بشويه عليكم ما تخربقوش. قلنا شو كي ايكواتوريال كيولي لنا اكسيال، سو كي اكسيال كيولي لنا ايكواتوريال، والسيكل كيوقع له روتاسيون ديال 180 درجه. الوغ بالنسبه لانفيرس كونفيغوراسيونيل شنو هو؟ نفس الشيء حتى هو. سو كي اكسيال كيولي ايكواتوريال، سو كي ايكواتوريال كيولي اكسيال، ولكن كنبقاو في لو ميم سيكل. نفس السيكل ما تيتقلبش، تيبقى ما كتوقعش زعما لا روتاسيون، تيبقى نفسه. الوغ بالنسبه لي كونفيغوراسيون وبالنسبه لي غولاسيون اللي تيعطيونا لي غولاسيون ديال لي كونفيغوراسيون شنو تيوقع؟ مثلا عطاونا شي سيكلو اكزام ولقينا يعني اكسيال اس دو كونفيغوراسيون اس، اكسيال دو كونفيغوراسيون اس. عندنا دو سيكلو اكزام وهذه هي لا غولاسيون ما بيناتهم. ملي كنلقاو اس ار كيكون انفيرس كونفيغوراسيونيل. شنو قلنا في الانفيرس كونفيغوراسيونيل؟ سو كي اكسيال كيولي ايكواتوريال. نفس الشيء اكسيال ايكواتوريال. وخلاص كتبدلنا لا
لا كونفيغوراسيون راه سميتو انفيرس كونفيغوراسيونيل. الوغ بالنسبه لانفيرس نو وي سي اكزاكتومون. هذا بيناتهم لانفيرس كونفيغوراسيونيل. ما بين هذا وهذا كاين ايماج ميغوار. ملي كيكون عندنا اكسيال وكيكون عندنا اكسيال في دوزيام سيكل اكسيال و اس كتولي لنا في لا كونفيغوراسيون ار فيهم هكا بهذا الشكل هذا، فراه تيكون ايماج ميغوار. رانا دابا لا غولاسيون ما بين اس وما بين اس شنو هي؟ هادي سي انفيرس كونفورماسيونيل. علاش انفيرس كونفورماسيونيل؟ حيتاش ملي كيتبدلنا، حيتاش في الانفيرس كونفورماسيونيل شنو قرينا؟ سو كي اكسيال كيولي اكواتوريال و سو كي او روتاسيون دو 180 درجه. و هادي كتبقى عندنا لا ميم كونفيغوراسيون. راه هذيك سميتو انفيرس كونفورماسيونيل. كاين كونفورماسيون يعني غير لا كونفورماسيون اللي كتبدل، سو كي اكسيال كيولي اكواتوريال، سو كي اكواتوريال كيولي اكسيال، وكتوقع عندنا روتاسيون في لو سيكل. ولكن لا كونفيغوراسيون كاع ما كتبدل كما كنشوفوا هنايا. اس لا غولاسيون ما بين هادي وهادي. اس يعني غير اللي اكسيال اكواتوريال شنو كتكون كتسمى؟ هادي كتسمى انفيرس، ماشي انفيرس كونفورماسيونيل. ملي ما كتبدلناش لا كونفيغوراسيون راه انفيرس غير كونفورماسيونيل ماشي كونفيغوراسيونيل. ملي كتبدلنا لا كونفيغوراسيون كامله كيكون انفيرس كونفيغوراسيونيل. داكوغ، هاد النقطه فهمناها. الوغ دابا غادي ندوزو نخدمو اكزرسيس اللي هو من اكزامان ديال الشيمي اورغانيك 2013 2014. تنظن غادي ندير تصويره مرفوقه في لا فيديو. المهم ما ديوش عليها على هاد الكتابه اللي انا كاتبه فيها، حيت انا ورقي ديما كنكتب فيهم بزاف. المهم ناخذ لي نونسي ديال التمرين وانا كنخرج معكم. عطينا داكشي اللي باغا انا نفسر لكم نيت في هاد التمرين. عطينا نقراو بعدا التمرين. اولا عطينا دو سيكل اكزام ا و بي. قالك دوني لانفيرس كونفورماسيونيل ا بريم دو ا اللي هو هاد دابا قريناه. لانفيرس كونفورماسيونيل شنو قلنا كيوقع فيه؟ كتوقع فيه روتاسيون دو سيكل. لو سيكل كنديرو لو روتاسيون ديال 180 درجه كما عاد دابا قرينا، وكنديرو سو كي اكسيال كيولي اكواتوريال، سو كي اكواتوريال كيولي اكسيال. الوغ هادشي اللي غنديرو دابا. هذا التمرين شنو غادي نديرو؟ اولا كنرسمو ا، عندنا السائل هنا، عندنا او اش هنا. الوغ روتاسيون دو سيكل كيوقع كيولي بحال هكا لا روتاسيون. ها واحد ها جوج ها ثلاثة. ملي كنقبطو كنديرو داك لا روتاسيون بحال كنقبطوه ونديرو له ها، بحال كنقبطوه من هنا ونقلبوه كيعطينا هذا. الوغ او اش غتجينا هنايا، غتجينا اكواتوريال او اش. ها واحد ها جوج ها واحد ها جوج ها ثلاثة. اكسيال غتجينا اكواتوريال غتجينا هنايا السائل، وبذلك غنكونو درنا لانفيرس كونفيغوراسيونيل ا بريم. هذا ا هذا ا بريم. واخا دابا قالك السؤال ديالنا قالك comparer la stabilité A et A'. Expliquer.
شنو غادي نديرو؟ ا و ا بريم غنلاحظوا مزيان، غادي نشوفوا بان غادي نلاحظوا بان ا بلو ستابل كو ا بريم، ا بلو ستابل كو ا بريم. علاش؟ la cause à cause de la liaison hydrogène, à cause de la liaison hydrogène entre Cl et OH. شنو معنيت liaison hydrogène كتدير؟ liaison hydrogène la liaison hydrogène هي interaction électronique entre هي interaction alors شنو هي liaison hydrogène اللي لقينا باش عرفنا ان A plus stable que A prime. La liaison hydrogène هي interaction électronique entre atome électronégatif اللي هي Cl عندنا في التمرين et un atome d'hydrogène lié à un autre atome électronégatif l'oxygène. يعني خص الاكسجين يكون لاصق فيه الهاش، والاكسجين يعني هو اصلا الاكسجين الكترونيغاتيف ولكن لا خصها تكون الكترونيغاتيف، ويكون الانتراكسيون ما بين اتوم الكترونيغاتيف بحال لو كلور اتوم الكترونيغاتيف. الوغ علاش ما قلناش ا بريم بلو ستابل كو علاش ما قلناش ا بريم بلو ستابل؟ ها نتوما لاحظتوا بان فين هي هاد لا ليزون هيدروجين بعادين، هادو ايكواتوريال هادو اكسيال. كيمكن كتوقع لا ليزون هيدروجين، هادو لا هادو ميمكنش توقع بيناتهم لا ليزون هيدروجين. داكوغ. الوغ بالنسبه عاوتاني غادي ندوزو لسؤال اخر اللي هو quelle est la relation stéréochimique existant entre A' et B? Justifié. انا بغيت ندير لكم هاد صراحه هاد السؤال بلا كونفيغوراسيون، ولكن بما ان عطينا في السؤال الخامس déterminer la configuration absolue de A et déduire celle de A' ou B. شنو هي؟ انا غادي نقول لكم باش نعرفوا لا كونفيغوراسيون في هاد لو كا A' et B، ما بين A' et B. اول حاجه كنحاولوا نكتبوا لي A' نكتبوا ها هي A'، هاي السائل هادي A'، هادي A'. الوغ غادي نرسمو نكتبو بي، هادي A'، بي هي هادي. دابا بعدا اول حاجه ها باش مهم باش ان الانسان يقرا التمرين من الاول حتى الثاني. دابا في هذا السؤال كاين اللي يقدر يجي ويدير لي كونفيغوراسيون في هذا التمرين هذا، يدير لي كونفيغوراسيون ديال هذاك باش يعرف واش ار ولا اس وداكشي. ولكن كيعطيونا في السؤال الخامس déterminer les configurations absolues de A en déduire celle de A' et de B. ها هما عاد طلبوا لنا هنا لي كونفيغوراسيون، هنا ما طلبوهم لناش، ما قالك شنو هي ما قالكش يعني كنفهم انا من هذا السؤال انني ما غاديش نمشي نديتيرميني ابري ندير لها لا كونفيغوراسيون ديالها لا خصنا نستنتجوها غير انطلاقا من الشكل. هي واضحه بزاف. عندنا هنايا هادو غيكون عندهم ميم كونفيغوراسيون او اش و او اش لانهم ايكواتوريال، وهذا جاي عندنا اكسيال وهذا ايكواتوريال، هذا اكسيال وهذا ايكواتوريال. يعني غادي يكون عندنا في هاد الجوج هادو غادي يكونوا يعني هاد لي دو ا بريم اي بي غادي يكونوا ديال ستيريوزومير. غتكون عندنا بحال دابا ار او ار
غتكون عندنا ار وهنايا ار مثلا، وهنايا مثلا اس، هنا غتكون عندنا ار. هكا باش نعرفوهم انهم، ولكن هادشي غنستنتجوه غير بالملاحظه ماشي باش تنديتيرمينيو لي كونفيغوراسيون. غنقول لهم بان هاد ا لا ريلاسيون اونتر يعني A prime ou B sont diastéréoisomères. ولكن طلبوا لنا لا جوستيفيكاسيون. شنو هي لا جوستيفيكاسيون؟ هي ان كاينه اون سول بيرميتاسيون دو كلور، يعني لو كلور هو اللي كتبدلو لا كونفيغوراسيون ديالو. يعني مثلا هنا كانت او اش او اش، يعني مثلا هنا غتكون ار، هنا غتكون ار، ما غتبدلش. ولكن هنا سيغمون غادي تبدل في السائل، في البلاصه اللي فيها السائل. داكشي علاش كنقولوا une seule permutation. alors il y a une seule permutation de CL.